اليوم راح اجرب اطيب ثلاث اكلات مصريه. اول اكله المعكرونه بالبشاميل، والثانية طاجن اللحم بالخضار، والاكله الثالثة ابقوا خلينا نشوفها. اول مرحلة راح نفتح العجين بهاي الماكينه، حتى الخلطة مالتها مصريه. تقول حلو، نسد عليها بالعجين الثاني للفرن مباشره. يا لهوي، ايش حاط بيها هاي يا ابو خالد؟ معكرونه بشاميل، لحمه مفروم. رهيبة المعكرونه بالبشاميل، فد شي خيالي وكلش طيبة صراحه. اويلي، محشي لحم، خضروات، والعجينه من فوق crispy. تعال يا الطاقم.